kiss for you. مرحبا، كيفكن؟ شو عاملين اليوم؟ أنا من شوي خلصت تصوير فيديو جديد وصار وقت المونتاج. تتذكروا المسابقات الكتيرة اللي عملت لكم اياها برمضان؟ ال tablets، لابتوبات، موبايلات، مكياج للعيد، شو كمان، كاميرا. طبعا اكبر هدية حبيتها تكون احتفالا بمرور 4 سنين لإلنا مع بعض على يوتيوب. للأسف في فائزين ما اجاني اي رد منهم لعدة اسابيع، وكنت عم ببعث لهم كثير ايميلات، فاضطريت اني اختار فائزين تاني. طبعا بعثت ايميل للفائزين اللي ما ردوا انه من الآخر خلينا نكون كتير صريحين مع بعض، يعني أنا بحب الصراحة. من أحلى الأشياء بالصيف هي شو؟ مهرجانات التسوق. كتير متحمسة لتعاوني مع إحدى مواقعي المفضلة للتسوق، جولي شيك. التطبيق مجاني وهيك فيكم تنزلوه من هون. نحط جولي. فيكم تنسقوا اللبس مثل ما بدكم، يعني كنادر، فساتين، تيشيرتات، وبس تختاروا الطقم مثل ما بدكم كبسوا go to editor. بس تختاروا الطقم تبعكم والاكسسوارات تكبسوا publish. بقسم ال InStyle دوروا على حسابي وتابعوني لتشوفوا الشغلات اللي انا رح اصممها، وانتو كمان صمموا. كبسوا users هيلا TV من دون فراغ. على حسابي فيكم تشوفوا الاشياء اللي انا نسقتها، يعني اللبس والاكسسوارات، فاذا عجبكم شيء فيكم تكبسوا وبعدين buy the set. طبعا لساتني عم نسق لبس، يعني بس كنت عم جرب بهدول، فترقبوا. غير عن انه فيكم تنسقوا اللبس اللي بدكم اياه وتشتروه، كمان فيكم تستمتعوا بالخصم 50% اللي موجود على بقية الاغراض على الموقع. على التطبيق رح تلاقوا اشياء كتيرة، منها اشياء للبيت، مكياج، اكسسوارات، شي للاطفال، الكترونيات، كل شي موجود. كمان في هي لترتبوا فيها مكياجاتكم ومنتجاتكم. بس تخلصوا التسوق وبدكم تعملوا check out، رح تلاقوا هون مكتوب discount، فهون فيكم تحطوا الكود هيلا SSF مشان خصم. وينكم سهرانين؟ هلا خلصت مونتاج فيديو ورح ينزل قريبا، ترقبوا. هذا نفس اللي صورته من الصبح، ما قلت لكم كنت عم بصور. واخيرا نزل الفيديو جديد. اليوم قاعده عم بشتغل 12 ساعه، انكسر مخي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. Kiss for you.